ضرب نادي الهلال السعودي موعدا مع غريمه الاتحاد في دوري الثمانية بدوري أبطال آسيا لكرة القدم بعد أن انقلب تأخره بهدف على ملعبه إلى فوز 3-1 أمام سبهان الإيراني في مباراة الإياب بدوري 16 يوم الخميس. وأكد الهلال وصيف البطل النسخة الماضية بذلك تفوقه على الفريق الإيراني بعد فوزه ذهابا بنفس النتيجة. وسجل فارديش أحمد زادها مهاجم سابهان هدف الفريق الوحيد بعد 9 دقيقة من نهاية الاستراحة بعد أن وضع الكرة في شباك ياسين بونو حارس الهلال من مسافة قريبة. ولكن سالم الدوسري احتفل بمباراته 400 له مع الهلال بتسجيله هدف التعادل في الدقيقة 76 بعد أن استلم الكرة على حدود المنطقة وراوغ أحد المدافعين وتقدم لتسديد الكرة بالقدم اليمنى ببراعة في الشباك. وكاد الدوسري بتسجيل هدفه الثاني في الدقيقة 82 بتسديدة من داخل المنطقة وأبعدها الدفاع لتصل الكرة إلى روبن نيفيز يتكفل البرتغالي بتسجيل الهدف بتسديدة مذهلة من خارج المنطقة. ولم يتمكن بيام حارسي سابهان من التعامل معها. واختتم الصربي ألكسندر ميتروفيتش لهدف المباراة بتسجيله الهدف الثالث في الدقيقة 6 من الوقت بدل الضائع بتسديدة من مسافة قريبة.